يسعد صباحكم. يا حلو صبح، يا حلو طل، يا حلو صبح نهارنا فل. صباح الفل، صباح الورد، فطارك شايك؟ تسلميلي وتعيش لي يا رب. الكلمة الحلوة بتخلق فرحة، بتصلحك فورا عالدنيا، بتطيب خاطرك وترد لك روحك. قولوا لبعض كلام حلو كده عالريق من غير مناسبة، اتلككوا للكلمة الحلوة وقولوا كتير. هو يعني الكلام ده فلوس؟ اللي حكيني كلمة حلوة خيرها الجو الحزين، إذا ما فيك تقلي شي حلو بلا ما تحكي تقلي شي. لو كان الكلام ما بيننا مش بفلوس، فعند ربنا ما فيش حاجة ببلاش. الكلمة الحلوة بقيالك صدقة ومكتوبة لك. انت طيبة قوي، برتاح لطلتك، انت ابتسامتك تجنن، انت جدع جدا متحرمش منك، كلام حلو بيدوب جروح القلب ويطبطب، انت دخلت قلبي، بتطلع لك جناحات، ما تقلقيش انا جنبك، بتطمني وهم من على كتفك بيتشال، انت جميلة بتنور. على فكرة انت ممكن تقولوا لنفسك كلام حلو وما تستنيهوش من حد، انت تستاهلي، وده مش غرور، ده حقك على نفسك، لانك كنت بطلة في الازمات وما انكسرتيش. وانت الله عليك قد ايه قوي، حولت كل وجع قلبك لإرادة وطموح ونجحت. لو اللي حواليك وبخلوا عليكم بالكلمة الحلوة، ما تبخلوش بيها انتوا على نفسكم. مجرد بس ما تصبرني وتقولي انا جنبك، تطيب خاطري من همي، كلمة طالعة من قلبك. هو احنا ليه بقينا بنستخسر نكبر بخاطر بعض ونستسهل أذية الناس بلساننا؟ بنعاير بعض بشكلنا وظروفنا ونكسر مقاديف اللي بيحاولوا ينجحوا. زي ما الكلمة الحلوة بترفع لسابع سما، الكلمة القاسية بتكسر النفس وأحيانا والله بتموت. قولوا لبعض كلام حلو، ساعدوا بعض انكم تعيشوا، والله السعادة اللي انتوا قلبين الدنيا عليها ممكن تتحقق بكلمة حلوة. اعملوا خير في بعض ولو بالكلمة الحلوة. كتر خير الناس، لسه الدنيا فيها عيون تضحك لك، وقلوب صافية وعايزانا كل خير. أقل شيء في ايديك بلك صغير، بكله في قلب الناس تأثير كبير.